أعزائي المستمعين، في الفيديو ده هنعرف كل حاجة محتاجين نعرفها عن القوس بتاع الكمان. إيه هو القوس وإزاي نمسكه وإزاي نحركه على الأوتار، وطبعا لو استنيت معايا لآخر الفيديو هقول لك على تمرينين تقدر تعملهم عشان تمشي إيدك على الأوتار. عبال ما أشغل التايتل بتاع الفيديو تكون أنت عملت سبسكرايب للشانل، وطبعا دوست على الجرس عشان توصلك كل الفيديوهات. أهمية القوس بتاع الكمان زي أهمية الكمان ذات نفسه، لأنه الوسيلة الوحيدة اللي أنت تقدر تستخدمها عشان تطلع بيها الصوت من الأوتار. فلو مفيش ده مفيش دي. طبعا في ناس بتستخدمه استخدامات تانية بس دي مش هنشرحها، مش محتاج شرح أساسا، دي موهبة. على العموم لو قدرت ترتاح في مسكة القوس يبقى أنت اتغلبت على 50% من الصعوبة اللي ممكن تواجهك وأنت بتتعلم على الكمان. عشان كده كل اللي هنقوله دلوقتي لازم تكون مصحصح له، تتمرن كتير وتطول بالك. القوس بتاع الكمان بيكون عبارة عن عصاية طويلة مرنة، يعني تقدر تتنى بنسبة بسيطة. العصاية دي بيكون مشدود عليها شريط من الشعر. في الأنواع النظيفة بيكون الشعر ده مصنوع من ديل الخيول، والأسطورة بتقول إن هم 150 شعرة. كنت فاكر إن عندهم كلهم صح. لما بتمشي القوس بتاعك على الأوتار الشعر ده بيحتك بيها، فالأوتار بتفايبريت، والفايبريشن ده بيوصل لك أنت على هيئة صوت. عشان أسهل الاحتكاك بتاع الشعر ده على الأوتار لازم أحط عليه مادة اسمها الروزن اللي هي بتبقى موجودة في الألفونيوم. عشان كده قبل ما تتمرن دايما لازم تكون مقفل القوس بتاعك، يعني مشغل عليه الألفونيا بتاعتك. أول حاجة هنعرفها إن إحنا عشان نبدأ نلعب بالقوس على الأوتار لازم نعمل حاجتين. أول حاجة لازم نتأكد إن القوس مشدود شدة مناسبة، لأنه المسمار اللي أنت شايفه في آخر القوس ده لو أنا لفيته عكس عقارب الساعة الشعر بتاع القوس هيجيله شلل زي ما أنت شايف كده، مش هيبقى له أي لازمة. أما لو لفيته مع عقارب الساعة الشعر بتاع القوس هيتشد وهيمسك نفسه. أنا بقى عايز عشان أقدر ألعب لازم يكون الشعر ده مشدود شدة مناسبة، يعني متوسطة، ولا هو مترخي جدا ولا هو مشدود جدا والقوس متقوس. يعني تقدر مثلا إنك أنت تعدي الصبع الكبير، المسافة دي كده مناسبة جدا. أنا كمان ممكن أكون بحبه يكون أقل شوية. دي أول حاجة هتعملها. تاني حاجة طبعا هتعملها إنك أنت هتستخدم الألفونيا. لازم قبل ما تبدأ تمرين تشغل الألفونيا على القوس عشان الصوت يطلع كويس. ازاي امسك القوس؟ مش كل الناس بتشدد على مسكه معينه للقوس، وفي مدارس بتعتبر القوس ما هو الا مجرد وسيله ان انا اقدر اطلع بيها الصوت وخلاص، فمش شرط يكون ليه مسكه معينه، ممكن امسكه كده ممكن امسكه كده عادي ما بتفرقش. انا من رايي ان المسكه الصح والمسكه المريحه اللي فيها كل الجوانب اللي تفيدك هي دي المسكه اللي انت بتتعامل فيها. اول حاجه هعملها عايز اعرف ازاي اتحكم بايدي اليمين، ايه هي الوضع الصحيح اللي انا احط ايدي اليمين بيه فيكون القوس بتاعي مرتاح. اول حاجه هعملها ان الثumb بتاعي هيكون موجود في الحته دي ما بين الجزء ده اللي اسمه الفراج وما بين الحته الجلد ديت بالظبط هنا، وهتنيه كده بحيث ان هو يكون ماسك القوس كويس. يبقى تاني اول حاجه هبدا اعملها ان انا هدخل الثumb بتاعي في الجزء ده وهتنيه كده، وبعدين الصباعين دول هيروحوا طول السكه دي لحد ما يمسكوا في الفراج من هنا. يبقى اول حاجه عندي ان انا عملت الصباع الكبير هنا وبعدين الصباعين دول جنب بعض. تمام. الصبع الاندكس السبابه هيروح للحته السيلفر دي وهيبقى مايل كده وهيسند عليها. يبقى انا دلوقتي ماسك القوس بتاعي كويس. اخر حاجه هعملها ان هودي الصبع الصغير ده بينكي هوديه عند الحته عند المسمار اللي كنا لافين منه اللي كنا بنشد منه شعر القوس، وهخليه يقف على الطرف من فوق كده. طيب يلا نشوف تاني. يبقى قلت ان اول حاجه الصبع الكبير بالثumb هيقف في الحته دي، الصباعين دول هيروحوا يتمكنوا من القوس من الناحيه التانيه، وبعدين الاندكس او السبابه هيقف على الحته السيلفر دي، والصبع البينكي هيروح عند المسمار. خد بالك الصبع ده مهم جدا تكون مركزه صح، لان هو اللي هيديلك البالانس انك انت تقدر تتحكم في القوس طالع ونازل.
يعني انا كده ماسك القوس كويس تمام، بس عشان اطلعه وانزله لازم احرك ايدي، لكن الصبع الصغير ده لو انا حطيته هنا بشكل مناسب هيخليني اتحكم في القوس من غير ما ايدي تتحرك. اخر مره عشان لو ما كنتش مركز، الصبع الكبير هنا، الصباعين دول هنا، الصبع الاندكس عند الحته السيلفر ومايل، والصبع الصغير ورا خالص عند المسمار. دي هي افضل ماسكه للقوس. يلا بينا نبدا نجرب نحرك القوس على الاوتار بتاعت الكمان. طبعا هنحاول ان احنا ناخد بالنا ونركز في الحاجات اللي هنقولها مع مكافحه التزييق. مش عايزين اي تزييق يحصل، مش عايزين اي صوت مش مرغوب فيه. تعالوا نشوف ايه الحاجات اللي انت محتاج تعملها صح عشان تقدر تطلع صوت مقبول. احنا هنركز على 3 حاجات. هنركز على حركه الدراع ودي مهمه جدا، هنركز على حركه الايد الراس ده وده مهم جدا، وبعدين هنركز على الحركه بتاعه الناحيتين على الكمان، وده برضه مهم جدا. يبقى باختصار ان ال3 حاجات مهمين جدا فياريت نركز مع بعض. اول حاجه لازم اعرف الدراع من هنا هيتحرك ازاي، ودي مهمه جدا. خدت بالك ان انا قلت مهمه جدا تاني؟ الدراع هنا هيكون ثابت، يعني الكتف ده لحد الكوع منطقه ثابته بيتعمل لها بوزيشننج وخلاص، مش بتتحرك، ما ينفعش تتحرك. يعني ايه؟ طبعا تتحرك فوق وتحت، لكن ما ينفعش تتحرك بره وجوه. يعني لما بتيجي تلعب ما بتعملش كده، ده تمرين ثابت تمام. لكن امال ايه اللي انا هعمله؟ لا، كل الحكايه ان دراعي هنا ثابت لكن كوعي بيتفرد ويتقفل تاني. يبقى انا بنزل كوعي لبره، كوعي بيتفرد ويتاني تاني، ودراعي ثابت في مكانه. يبقى ما فيش الحركه دي لما نيجي نلعب، ودي اهم حاجه، ما فيش الحركه دي. اتمرن الاول على الحركه دي، ان انا دراعي من هنا ثابت. ايه اللي بيحصل؟ كوعي هنا بيتفرد ويتاني تاني وهكذا. يبقى ده ثابت وده بيتفرد ويتاني. تمام؟ دي اول حركه، حركه الدراع. اوكي؟ وبعدين عندي الحركه بتاعت الحته دي. انا مش عايز ايدي تكون ماسكه مثبته في القوس، مش عايز ابقى متنشن، لا انا عايز ابقى ايدي مسترخيه، في نفس الوقت ما مسترخاش قوي عشان القوس ما يقعش من ايدي. فعايز ايدي تبقى ما بين ان هي ماسكه القوس كويس وما بين ان هي برضه ريلاكس عشان اقدر احركها بشكل مريح. القوس لو انا ماسكه كده هرفع الراس بتاعي ده سنه لفوق، فالقوس بتاعي هيتعوج سنه، لان المفروض لما اجي اخبط على الاوتار ما اخبطش بالشعر كله، لا محتاج ان انا اتني القوس بتاعي شويه كده، فبرفع الراس بتاعي كده لفوق. ده بالنسبه للجزئيه دي. تعال نشوف ازاي نقدر نحط القوس بتاعنا على الاوتار. عندي هنا المسافه اللي ما بين الفينجر بورد، اخر الفينجر بورد، والمسافه اللي ما بين الفرس. شايف المسافه الفاضيه دي؟ دي المنطقه اللي انا هحط فيها القوس بتاعي. يعني مثلا هبدا ان انا احط القوس بتاعي في النص ما بين الفينجر بورد وما بين الفرس، ويا ريت لو اخليه مايل ناحيه الفينجر بورد شويه، لان انا لما بدخل على الفينجر بورد الصوت بيبقى انعم سنه، لكن لما باجي هنا الصوت بيبقى مش ظريف قوي. فانا عايز اقرب ايدي ناحيه الفينجر بورد اكتر. هتاخد بالك هنا ان انا ريحت القوس بتاعي على الاوتار وابتديت افرد كوعي زي ما اتفقنا. هتاخد بالك ان اللي هتعمله هنا انك انت هتريح القوس بتاعك على الاوتار وهتسيب ايدك، يعني مش هتبقى دايس على القوس كده، لا مش كده، لا انت هتريح بس القوس على الاوتار، وبعدين هتبتدي تسحب لتحت، وزي ما اتفقنا دراعي ثابت وكوعي هو اللي بيتفرد. يبقى تعالى نشوف الحاجات اللي انت مش المفروض تعملها. اول حاجه اني احرك دراعي، مش عايز احرك دراعي، انا دراعي ثابت، كوعي هو اللي بيتفرد والتاني. مش بعمل كده، يعني المفروض دراعي ما يطلعش بره جسمي، دراعي محطوط كده وثابت مكانه. تاني حاجه مش المفروض انك انت تعملها، انك انت تخلي القوس يتزحلق منك على الاوتار. انا عايز القوس بتاعي يفضل ثابت، يعني لو انا نزلت بالزاويه دي يفضل بالزاويه دي، ما يعملش كده.
عايز القوس بتاعي يفضل ثابت في نفس المكان اللي هو شغال فيه. وتالت حاجة مش المفروض إن أنت تعملها إنك أنت تتك على القوس جامد كده تدوس عليه، لا، أنا بسيب القوس وبسحبه والصوت بيطلع لوحده، يعني مش كده. لما ادوس جامد بيحصل الصوت البشع اللي انتوا سامعينه دوت. ممكن ترفع القوس بتاعك والكمانجه بتاعتك وتبدا تشتغل معايا كده. هلعب الوتر اللي فوق السول مرتين، مره نازل ومره طالع، وبعدين هنزل على الوتر اللي تحت، وبعدين الوتر اللي تحت، بس عايزين نجرب نعمل ده من غير ما نوقف ما بين الأوتار. يعني نعمل كده، ايه رأيك في صوت الوتر ده؟ دلوقتي السر الخطير، ازاي اخلي القوس يخبط على وتر واحد بس ما ياخدلوش 5-6 أوتار معايا في السكة؟ هم 4 أصلا. السر بتاعي في الكوع. يعني ايه الكوع؟ يعني لو انا مثلا هلعب وتر السول اللي هو الوتر اللي فوق، اتمنى طبعا ان كنتوا تكونوا شفتوا الفيديو اللي فيه اسامي الاوتار عشان تعرفوا اسامي الاوتار، عشان لما اتكلم دلوقتي تبقى فاهم. عشان لما اتكلم دلوقتي تبقى فاهم. Calm down. ايه اللي هعمله؟ ان انا لو انا بلعب وتر السول كوعي هياخد الزاويه دي. لو انا هلعب وتر اللا مثلا لازم انزل كوعي شويه، يبقى ايدي مش بتتحرك، مش بتعمل كده، دراعي الحته دي مش هي اللي بتتحكم في القوس فوق ولا تحت، لا، اللي بيتحكم في القوس ان انا ده كله ثابت. لكن لو هلعب مثلا وتر السول القوس بيبقى كده، ولو هلعب وتر الري بنزل كوعي تحت شويه، ولو هلعب وتر اللا بنزل كوعي اكتر، فبالتالي الزاويه بتاعت القوس بتاعي بتختلف. يعني لو هلعب وتر السول هلاقي نفسي القوس بتاعي وكوعي كده. طب لو هلعب وتر الري هضطر انزل كوعي تحت شويه. اللا والمي هنزل تحت خالص. يبقى شوف انا وصلت للمي لقيت عامل ازاي؟ كوعي بقى لازق في جسمي. يبقى انا كنت بادئ كده وبعدين ده السول، ادي الري، اللا، وبنزل تحت خالص للمي. لما تيجي تحرك القوس لو نزلت للري لازم زاويه كوعك تبقى ثابته، ما ينفعش تعمل كده. يبقى في جميع الحالات الدراع ده لو انت قدرت تتحكم فيه في الحته دي، قدرت تظبطها بحيث ان هي تحافظ على زاويتها نازل وما تتفردش لبره ولا لجوه، هتلاقي مسكه القوس معاك بقت زي الفل. تعبتك معايا وطولت عليك، تعالى ناخد اكسرسايزين يخلوك تشتغل على الاوتار وتمشي ايدك حبه بالقوس بتاعك. البي دي اف هتلاقي اللينك بتاعه في الديسكربشن، وطبعا هيكون حاطط الصوره قدامك دلوقتي تقدر تبص عليها معايا. لو انت ليك في النوته، لو مالكش في النوته استنى السيريس بتاعت النوته بتاعتها. طيب انا هبدا بان انا هلعب قوس نازل على سول وقوس طالع، يبقى مره نازل ومره طالع، وبعدين هنزل على ري، لا، مي، واطلع تاني. اللي انا عملته هنا انا لعبته مرتين على كل وتر، مرتين على السول، مرتين على الري، ري، لا، لا، مي، مي، وبعدين لعبت مي مي تاني وغيرت الاتجاه بتاعي، ري، ري، مي، مي. لعبت الاوتار بتاعتي بالترتيب من فوق ونازل ومن تحت وطالع وهكذا. سول، سول، ري، ري، لا، لا، مي، مي. مرة نازل بالقوس ومرة طالع، مرة نازل ومرة طالع وهكذا. ده التمرين الأول. التمرين اللي جاي ده مهم جدا عشان تقدر تغير الوتر بحركة قوس مختلفة. هتعمل ايه؟ هتلعب 4 عدات على سول، سول، 2، 3، 4، وبعدين هتغير على طول تروح لري وتغير اتجاه القوس بتاعك. ري 2، 3، 4، لا 2، 3، 4، مي 2، 3، 4. يبقى تاني سول 2، 3، 4، ري 2، 3، 4، لا نازل 3، 4، مي
على الاوتار شويه، هيكون في تمرينات تانية هتنزل. ولو دخلت على الصفحه بتاعتنا على الفيسبوك اسمها بلوز سنتر هتلاقينا منزلين اكسرسايزز مختلفه لتمرينات القوس كبدايه ان انت تمشي ايدك على القوس بتاعك. هنا هيجي دوري ان انا اكون موجود في ان انا اجاوب على الاسئله بتاعتكم. اي حاجه عايزين تعرفوها، اي حاجه عايزين تتكلموا عنها، اي مشكله واجهتكم وانتم بتتمرنوا، يا ريت تسيبوا لي كومنت على طول، بحاول ارد باسرع ما يمكن. طولت عليكم في الفيديو ده، بتمنى انكم تكونوا استفدتم. ما تنسوش ان اكبر حاجه انا بستناها هي انكم تعملوا سبسكرايب للشانل مش اكتر، وعرفوني ايه المشاكل اللي واجهتكم وانتم بتلعبوا. اشوفكم المره الجايه.